أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. فضرب بينهم بسور له باب وغلقت الأبواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها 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 فأحيا به الأرض بعد موتها. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا من الظلمات إلى الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات
الميعاد أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير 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 إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير تخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار ويطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى يقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب دحورا ولهم عذاب واسب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة وأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم وهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج اللهم ابتل سحر التعطيل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين اللهم ابطل سحر التفريق والنفور في المجتمع سحر النفور والتفريق بين الزوجين اللهم ابطل سحر النفور اللهم ابطل سحر الكراهية سحر الكراهية والبغضاء في المجتمع سحر الكراهية
والبغضاء في الأسرة والبغضاء في الأسرة والبغضاء في الأسرة، سحر الكراهية والبغضاء بين الزوجين بين الإخوان والأخوات، بين الإخوان والأخوات، بين الأهل في المجتمع. اللهم ابتل كل سحر. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله. اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله. سحر التفريق والنفور، عقد النفور في المجتمع، عقد النفور في النفور في الرأس، عقد النفور في الرأس. الله عقد النفور في الرأس، عقد النفور في المخ والرأس في المخ والرأس في الرأس والمخ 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 في الرأس والمخ. سحر التفريق والنفور، عقدة النفور في المجتمع، عقد النفور في الرأس، عقد النفور في المخ والأعصاب، والرأس، في المخ والأعصاب والرأس، في المخ والأعصاب. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله. اللهم ابتل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. إن الله سيبتل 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 إن الله سيبتل. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله إن الله سيبتله. سحر التفريق والنفور، عقد النفور في المجتمع، عقد النفور في الرأس، عقد النفور في المخ والأعصاب فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله إن الله لا يصلح
ويصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وأوحينا إلى موسى أن ألقي الساق فإذا هي تلقف ما يفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون بطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون. إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو. اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التعطيل تعطيل تفريق والتعطيل تعطيل والتفريق والتفريق والتعطيل تعطيل تفريق التفريق التعطيل. سحر التعطيل عن الزواج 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 سحر الأمراض سحر التعطيل عن الزواج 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 سحر التعطيل عن الأرزاق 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 عن الأرزاق. سحر التعطيل سحر التعطيل سحر التعطيل عن الزواج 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 سحر التعطيل سحر التعطيل سحر التعطيل سحر التعطيل سحر التعطيل عن الزواج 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 سحر التعطيل عن الأرزاق عن الأرزاق سحر التعطيل سحر التعطيل سحر التعطيل عن الرزق عن الرزق عن الرزق سحر عطلة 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 الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق. اللهم ابتله يا رب العالمين اللهم ابتله يا رب العالمين اللهم ابتله يا رب العالمين. اللهم ابتل كل سحر مرشوش سحر مرشوش سحر مرشوش سحر مرشوش سحر مرشوش للتعطيل عن الأرزاق. اللهم ابتل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الأرزاق. اللهم ابتل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الرزاق. اللهم ابتل سحر المرشوش سحر المرشوش. اللهم ابتل كل سحر متمزق. اللهم ابتل كل سحر كل سحر متمركز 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 سحر متمركز متمركز في الأقدام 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 في الأقدام في الأقدام متمركز في الأقدام في الأقدام والساقين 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 في الأقدام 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 في الأقدام. اللهم ابتل سحر اللهم ابتل سحر التعطيل عن الأرزاق سحر التعطيل عن الرزق سحر عطلة الرزق سحر عطل الرزق سحر عطل الرزق. اللهم ابتل يا رب العالمين. اللهم ابتل كل سحر مرشوش للتعطيل عن الأرزاق. اللهم ابتل سحر المرشوش. اللهم ابتل كل سحر متمركز في الأقدام والساقين في الأقدام والساقين في الأقدام في الأقدام. إن الله سيبتلو فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو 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 وبطل ما كانوا يعملون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو وبطل ما كانوا يعملون بطل ما كانوا يعملون. تعطيل عن الأرزاق سحر التعطيل عن الكسب الحلال عن كسب الحلال عن كسب الحلال عن كسب الحلال وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون
يعملون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله إن الله سيبتله إن الله سيبتله فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون إن الله سيبتله إن الله سيبتله اللهم اطلق سحر التفريق اللهم اطلق سحر التعطيل عن الزواج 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 سحر التعطيل عن الأرزاق سحر التعطيل عن الرزق سحر عطلة الرزق سحر التعطيل الزواج سحر التعطيل الرزق سحر عطل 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 الرزق اللهم ابتله يا رب العالمين اللهم ابتل كل سحر المرشوش للتعطيل عن الأرزاق اللهم ابتل سحر المرشوش اللهم ابتل كل سحر متمركز في الأقدام والساقين إن الله سيبتله فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله وبطل ما كانوا يعملون تعطيل عن الأرزاق سحر تعطيل عن كسب الحلال وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وقالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر وسيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرج كل شيطان مريد العين المريد اللهم اخرج كل شيطان مريد اللعين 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 اللهم اخرجهم أذلة صاغرين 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 اللهم اخرجهم أذلة صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون سيهزم الجمع ويولون الدبر سيهزم الجمع ويولون الدبر وللساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر اللهم اخرجهم أذلة صاغرين اللهم اخرج كل شيطان مريد اللعين اللهم اخرجهم أذلة صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين اللهم اخرج
اللهم اخرجهم اللهم اخرجهم اللهم اخرجهم من الأسام اللهم اخرجهم من بيوتنا من الأسام والبيوتنا من بيوتنا اللهم اخرجهم من الأسام اللهم اخرجهم من بيوتنا من أسامنا من سائر جسدنا اللهم اخرج كل شيطان مريد اللعين اللهم اخرج كل شيطان مريد اللعين اللهم اخرج كل شيطان مريد اللعين شيطان مريد اللعين اللهم اخرجه من أجسامنا من رؤوسنا من بطوننا يخرج من بطونها يخرج من بطونها اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين من بطونهم يخرج من بطونهم اللهم اخرج كل مادة السحر يا رب العالمين من بطونهم يخرج من بطونها وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج مما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون يخرج من بطونها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج من بطونها وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون يخرج من بطونها قلنا اهبطوا يخرج من بطونها أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فخرج منها خائفا يترقب فخرج منها وإن قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله
مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها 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 وجعل بينكم مودة ورحمة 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 والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وخلقناكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وجعل بينكم مودة ورحمة والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم بما لا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وجد عندها رزقا ووجد عندها رزقا ووجد عندها رزقا ووجد عندها رزقا ووجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هذا عطاؤنا فمن أو أمسك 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 بغير حساب. ما عندكم ينفد وما عند الله باق وبما رزقناهم ينفقون وبما رزقناهم ينفقون. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا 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 سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم ذق إنك أنت العزيز الكريم ذق إنك أنت العزيز الكريم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق ذوقوا عذاب الحريق. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن أولئك هم الغافلون بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس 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 من الجنة والناس. اللهم رب الناس اذهب البأس رب الناس
أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. ربنا الله الذي في السماء. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك. تقدس اسمك. أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على جميع وجعهم فتبرأ وتبرأ. بسم الله. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. أعوذ بالله من قدرته من شر ما أجد حاذر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.